طب والله ما انا رد عليكي. لما انت جيتي بتردي عليا ليه؟ لو انت فاكره، لو انت فاكره انك تقدري تهربي مني تاني تبقي مش فاهمه حاجه. تعالي الباب ده. انت هتستمعي. اوعى بقى. لو قربت مني هموتك. والله انا هموتك. هموتك. اطلع بره. اطلع بره معايا. اطلع بره. هموتك. بقولك اطلع بره. هموتك. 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 السكينه يا بنت الكلب قاطيه. انت لو عمرك كنت ولا تكوني لحد غير انا. انت ليه بتعملي فيا كده؟ ليه بتعملي فيا كده؟ ليه بتعملي فيا كده؟ ليه؟ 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 Oh, damn.